الحكايه بدات ببلاغ من شخص للشرطه بيقول فيه ان صديقه توفى جوه مطعم بعد وجبه غدا كلوها سوا. وهنا جت الشرطه والطب الشرعي ورفعوا البصمات وخدوا عينات من الاكل وعملوا كل حاجه. المهم طلع تقرير من الطب الشرعي واللي اثبت فيه وجود سم في العصير اللي شربوا الاتنين مع بعض. وبعد كده سمعت الشرطه اقوال كل الموجودين في المطعم واللي كانت كلها زي بعضها وما فيهاش اي شك، وكلها دارت انهم دخلوا وطلبوا اكل وعصير وخدوا نفس نوع الاكل ونفس نوع العصير من نفس الازازه. ده غير انه كمان اتقال ان الشخص اللي توفى خد عصير لمره واحده بس، لكن صاحبه اللي لسه عايش خد بدل المره مرتين. المهم الشرطه والطب الشرعي احتاروا اكتر واكتر وفحصوا الازازه اللي كان فيها العصير وكل حاجه كانت جوه المطعم وراجعوا الكاميرات بس ما لقوش اي حاجه. لكن المفاجاه هنا خلت الموضوع يروح لمنطقه ابعد بكتير لما الطب الشرعي فحصوا كوبايه العصير بتاعه الصاحب اللي ما ماتش ولقوا فيها عينه سم كبيره بس ما ماتش منها، ومحدش كان فاهم ازاي ما ماتش.